هات لي الفاتحة. وكاين زوج، واحد تاع برا وواحد تاع الداخل. تسمى دوكا انا اللي راني ندير في السيئات على جالك. حاوست خالك باش نديرك حتى نحمر ليه وتشد لي هكذا. كيفاش؟ حاوست خويا؟ شكون نهضر على خوك؟ انت شكون؟ نهضروا على خالو، خوك وخالو خالو. مريم يرحم والديك روحي شوفي لي بيدرو باش هو اللي يحكم القهوة تاع الزوز على سعدي. دبر راسك، درتها بيديك حلها بسنيك الجمعي. رزقي. oui pas. كنت تروح تبعد على وجهي وليدي. ها؟ تبعد على وجهي دوكا. بعد كاع complet، ما تخليش كاع l'image هنا، l'image تاعك انا ما تخليهاش. parce que السكر راهو يطلع، وانا كي يطلع لي السكر داخل مخي يولي يدومونديني العنف. وهذا اليد تبيبي تقول لي روح اعطيه بالكفوف، وهذا الراس راهو يقول لي اعطيه بدماغ massacrer.